هو ها حنا شرينا ديك الفرفاره العجيبه. هانتوما كي كتوصل، ديك اللي كيكون فيها الماء، ها مرة دايرة فيها داك الكاب ديالها باش كتشارجا. هانتوما من هنا، حيت هي كتشارجا بال charge، حتى كتشارجا عاد كتخدم، كابلي ولا التليفون، ديك الساعة charger يكون عندك في الدار. اجيو نجربوها نشوفو ديك السيني تدخل فيها الماء. بسم الله. هذيك الساعة طلعوا. بسم الله، نجربو. ها هو الماء بدا كيخرج. تبارك الله، باينة البردة تحطها بحال.